position اللي فيها هي توا، والله حرام عليك يا الوالي، نعزك امك القحبه، حرام عليك. شوف. انا ثم ما لا لا، مش هذا. انا خدت تو ال séquence بتاع الفيديو دارت، العباد ما تعرفش شنو اللي فما. تو انت يلزمنا مثلا نوضح، العباد ما تعرفش شنو اللي فما. شافوا التصويره نتاع امراة راقده فوق الزبله، قاعدة وعيانه وحد متلفت لها. يلزمهم يعرفوا المراة ذي راهي عندها شهرية تجاها كل شهر 700 دينار ولا 600 ولا قدام فرنسا. يلزمهم يعرفوا ان المراة ذي راهي تعيش في دار، سامحني، راهي تعيش في دار في quartier chic، راهي دارها تعمل نص مليون. برك الله، دارها من حلوة لبعضهم هذوما، قصر مش دار. سامحني، هذا الكل لازم تعرفوا الناس، ولازم تعرف اللي ثم عباد هنا من l'entourage قاعدين يتمعشوا برا، يقولوا لك لازم يعرفوها هذي. احنا ما ولات سهلة، التصوير وهبط، التصوير وهبط، وتقطع على الدوله، تصور وتقطع على الدوله، تصور وتقطع على الدوله. ثم حاجات اللي تنجم تقوم بها من العباد، معناها المواطنين كانوا نجموا يجتهدوا. انا المراة دي سنوات ربي شوفها ديما يامله في الشارع، وتشوفوا عندنا من حالتها الاف في تونس موجودين في كل بلاصه، تمشي تلقاهم في النونج، اما ما عندهمش الوضعية نتاعها هي، لا عندهم فلوس ولا عندهم.